اش الاخوان، ça va بخير؟ كلشي هو هداك. اليوم غادي نديرو partie basket بالخف، امشيو من تحت للفوق، فهمتي؟ المهم félicitations للكوكب ولا النادي القنيطري على التتويج ديالو بالبطولة ديال deuxième division، الصعود ديالو première division. Félicitations. غادي نوريكم المهم كلشي في السكرينات. Félicitations البركان، التتويج ديالها بالبطولة ديال première division، الصعود ديالها l'excellence. Félicitations فيوس، البطولة ديال l'excellence ديال هاد العام. Félicitations aussi الماس، félicitations. في الرجال félicitations الكوكب المراكشي، التتويج ديالو بكأس العرش النساء. و هادشي مهم، هادشي positif vraiment. كتشوف البطولة محركة، كتشوف des matchs زوينين. Malheureusement مكاينش عندنا الميديا، هادو هما les points négatifs اللي مازال نهضرو عليهم في فيديو جاي ان شاء الله. نشوفو دابا غير positif. وواحد الحاجة اللي vraiment عجبتني بزاف بزاف بزاف، قليل اللي كيديروا قليله في المغرب، هما les camps. وشكرا بزاف المكناس على ال camps اللي كدير، منهم Club Elite، كنشكرهم بزاف من هذا المنبر، والله vraiment خدامين ديال بصح، داروا واحد ال camp اللي زوينة vraiment. Le premier objectif de هاد le camp شنو هو؟ C'est promouvoir la culture de basket مكناس. الهدف الاول والاخر هو ان الناس تقاوم ال basket تزيد القدام. عطاو داروا U14 U16 je pense، U14 U16، fondamentaux ديال ال basket. المهم بزاف د الحوايج، ماشي زعما كانهم باش يوليو pro players، راه ديك الدفعة الاولى اللي كتكون خاصة لاي joueur باش انه يبدا. Donc واحد الحاجة اللي vraiment زوينة بزاف، عرفتي، باش انك تلقى واحد ال club كيدير هادشي vraiment، زعما ماشي شي prix كبير، ما كيستافدو والو، matériel من عندو، terrain مصوب من عندو، شحال من حاجة من عندو. Vraiment راه داكشي كيستحق الدعم بزاف، وشكرا لهم من هاد المنبر، شكرا بزاف. وحتى Rise Up، شكرا على ال camp ديالهم اللي دارو حتى هو aussi في مكناس. Donc راك تلقى مكناس ديال محركة في ال camps في هاد الصيف. والله الا كنشكرهم بزاف. كاين اللي ما عارفش اصلا واش كاين basket في المغرب، والله حتى كاين اللي ما كاينش عارف واش كاين basket. انا واحد اللعيبة كتهربوا ليا، مثلا الا كان شي ماتش ديال الكره فوتسال ومن بعد ونيت ماتش ديال basket، كتلقى بلي ال tribune في الفوتسال كتلقى عامر. شي une fois كيسالي الماتش بنادم كيخرج كيمشي بحالو، ما كتكونش فخور بلي كاين مازال واحد الماتش ديال ال basket. هادشي اللي كيضر في الخاطر صراحه. Are you serious right now, bro? الفيديو جاي، ودابا ما كاين غير positif positif. Peace، ما تنساوش ديروا abonner. ديروا abonner.